بسم الله الرحمن الرحیم۔ अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وترزق من تشاء بغير حساب. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. إن الله لهو خير الرازقين. والله يرزق من يشاء بغير حساب وهو خير الرازقين. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين ويرزقه من حيث لا يحتسب. وترزق من تشاء بغير حساب. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. إن الله لهو خير الرازقين. والله يرزق من يشاء بغير حساب وهو خير الرازقين. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين ويرزقه من حيث لا يحتسب. وترزق من تشاء بغير حساب. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. إن الله لهو خير الرازقين. والله يرزق من يشاء بغير حساب وهو خير الرازقين. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين ويرزقه من حيث لا يحتسب. وترزق من تشاء بغير حساب.
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب إن الله لهو خير الرازقين والله يرزق من يشاء بغير حساب وهو خير الرازقين الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين ويرزقه من حيث لا يحتسب وترزق من تشاء بغير حساب إن الله يرزق من يشاء بغير حساب إن الله لهو خير الرازقين والله يرزق من يشاء بغير حساب وهو خير الرازقين الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين ويرزقه من حيث لا يحتسب وترزق من تشاء بغير حساب إن الله يرزق من يشاء بغير حساب إن الله لهو خير الرازقين والله يرزق من يشاء بغير حساب